موعد مباراة المنتخب المغربي ومنتخب ليسوتو في الجولة الثانية من التصفيات المؤهلة لنهائيات كأس أفريقيا 2025، القنوات الناقلة لها. في هذا الفيديو غادي نتكلموا على التفاصيل الكاملة للمباراة اللي كلشي كيتسناها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة بويا لايف. المنتخب المغربي غادي يواجه منتخب ليسوتو في إطار المجموعة الثانية اللي كتضم حتى منتخب الغابون وجمهورية إفريقيا الوسطى. هذه المواجهة غتكون بمثابة مباراة ودية للمنتخب الوطني رغم أنها رسمية، بحيث أن المنتخب الوطني déjà حسن التأهل ديالو لأنه هو المضيف. المباراة غادي تجرى في ملعب أدرار بمدينة أكادير نهار الاثنين 9 شتنبر 2024 على الساعة 7 مساء بتوقيت المغرب. الناس اللي باغيين يتابعوا المباراة يمكن لكم تشوفوها على القناة الرياضية المغربية. واش كتعولوا على المنتخب باش يحقق الفوز هذه المرة؟ واش كتشوفوا ان المدرب غادي يعتمد على نفس التشكيلة؟ خليو لنا ارائكم في التعليق، خليونا نعرفوا شنو توقعاتكم للنتيجة النهائية. كان هذا كل ما يخص موعد مباراة المغرب ضد ليسوتو. ما تنساوش تخليو like وتشتركوا في القناة ديالكم بويا لايف باش يوصلكم جديد كل مباريات المنتخب الوطني المغربي واخبار الكرة المغربية. تهلاو.